انا راني حابة ندير خمار وحجاب. قولي والله. والله. ايش راكي ديري؟ آه. ايش راكي ديري؟ هذا شعري الطويل. ولا احمر؟ نحيته. صح؟ قطع لي. يا وليتي فرطاسه. هلا. نحيتي شعرك؟ لكن ايوه دوكا شعرك هو طويل. طوالة، الله يبارك فينا بابا. الله يبارك، شحال طويل شعرها الاحمر. شحال راني حابة ندير خمار وحجاب. قولي والله. والله. ماما انا يا عمري شحال راني حاب. كيف كيف قميص. انا ندير قميص ولا انتيا؟ انت دير قميص. وانت ديري حجاب. ايه. خلاص يا عمري، قولي والله. والله. غدوه نلبس قميص. نروحو نقراو في مسجد. تاني.